لنا لو حسن سنيا قامشت كون كله أبناء قدس ميكائيل بيت كريستيان يخيل أنت قدس ميكائيل أبوي رداء حلاوي أنا قبل بخمسة فكرة كاتفلت يا جن نعلة إنجيلها بالله بتميتي ساقل له أنا نسبيتين دكين هابني تغيل إندي خان سخايلو كل زينا يقول قدس ميكائيل صحي حراربو دوكي سيوال صحي حراربو قبر عكاي عينت يخيل كعلة حدا محلتي بكاس وسيدو قدس ميكائيل بحلم ترايو أو قبر عكاي أنت هكاي أنت غير كأي خبرك حارس كادي غاز حارس كأي خبرك تلك نجيل كادي عن قدخا خبرك تلك أنت غير خبرك هابن النابل كاتسمن هكاي لو بحلمي مزرار وزول أنا رأسا بتشم هكاي مغني تايسني تايلكم مغني تايسني أي كي حرس أو عريب الليل